تخيلوا معايا، هذه واحد المراه دخلت لواحد البلاصه اللي صعيب بزاف يدخل لها اي واحد. دخلات لعند الواحد الميت باش تاخذ منه شي حوايج، وهي باغا دوك الحوايج تستعملهم من اجل السحر والشعوذه. هاد القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم قصه حقيقيه وقعت هنا في المغرب، وبالضبط في واحد المستشفى. القصه والحلقه ديالنا ديال اليوم قصه مهمه بزاف، ولكن قبل ما نبداو، الا كنت اول خطره كتشاهد لا فيديو ديالي ما تنساش تدخل تشترك في القناه وتفعل زر الجرس باش اي جديد يوصلك، ودير جيم، وعلاش لا تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك. ودابا وجدوا راسكم، غادي نبداو الحلقه. ولينا كنسمعوا بزاف بهاد الظاهره ديال السحر والشعوذه، هي غاديه وكتنتشر بزاف سيرتو في المغرب. ومع الاسف الاغلبيه ديال هاد الاشياء وهاد الطقوس كيستعملوهم النساء، ولسوء الحظ هاد النساء هادو يعني نساء جاهلات. وماشي غير النساء الجاهلات، كاين حتى بعض النساء اللي كيكونوا واعيات ولكن كيمشيو كيستعملوا هاد الاشياء اللي خايبه وما كيبغيهاش الله سبحانه. هاد العيالات كيمشيو عند الشواف والشوافه وكيقوموا بواحد الاعمال اللي هي خايبه ديال الشعوذه وديال السحر والشرك بالله. سمعنا بزاف ديال القصص، كاينين شي مشعوذين كيمشيو حتى للمقبره وكيحفروا القبور وكيجبدوا الميت باش ياخذوا منه شي اعضاء ويستعملوهم في السحر والشعوذه. وزياده على هذا الشيء كيمشيو عند بعض الحيوانات كياخذوا منهم شي حوايج وكيزيدوا يخدموا بها داك السحر والشعوذه ديالهم. القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم وقعت في واحد المستشفى اللي كاين هنا في المغرب. هاد القصه هادي على واحد المراه مشعوذه اللي كنقولوا لها هنا في المغرب اما شوافه ولا سحاره. هاد السيده هادي كانت كتقوم بامور السحر والشعوذه والعياذ بالله. واحد النهار كانت محتاجه شي حاجه ضروريه خاصها تستعملها في واحد العمليه ديال السحر، وكان خاصها ضروري تجيبها باي طريقه وباي ثمن. المهم هي كان خاصها تاخذ هذيك الحاجه باي طريقه باي وسيله وباي ثمن كان. في نظركم شنو هي هاد الحاجه اللي غادي تكون مهمه عندها حتى لهاد الدرجه؟ المهم اصدقائي، بغيتكم تخليكم معايا وتكملوا لا فيديو حتى للتالي باش تعرفوا هاد السيده علاش ناويه وشنو بغات. هاد السيده هادي حاولات، مشات للمقبره وبغات تجبد شي ميت باش تاخذ منه داكشي اللي باغيه، ولكن ما قدرات وفشلات في هذيك المحاوله ديالها. لحقاش المقبره كانت محروسه مزيان وما لقاش كيفاش دير. ولكن هاد المشعوذه ما استسلماتش هنا، قررت تقلب على طريقه واحده اخرى باش توصل لداكشي اللي باغيه. وهاد الطريقه اللي جاتها في البال ديالها هي انها تمشي لشي مستودع ديال الاموات وتما تقضي الغرض ديالها. وبالفعل واحد النهار مشات لواحد المستشفى اللي هو كاين هنا في المغرب، وسولات على مستودع الاموات فينا كنت كاين، ومشات ليه. بقات كتقلب على مستودع الاموات حتى كتلقى واحد العساس جالس حداه، وداك العساس مسكين باين فيه فقير، حالته ضعيفه شويه. مشات لعندو بقات كتهضر معاه وهي كتشوف هاد العساس واش غادي يقدر يعاونها في داكشي اللي بغات ولا لا. وغادي تسولو وغتقول ليه واش انت هو العساس ديال هاد المستودع ديال الاموات. ومن طبيعه الحال هو غادي يجاوبها وغيقول ليها لا انا هو العساس، اش حب الخاطر. وقال ليها فاش بغي نعاونك، يعني هو حسب له بغات شي حاجه كتسولو غادي يجاوب عليها ولا يعاونها. بقات كتدوي معاه في الاول شي هضره عادي، كتهضر معاه يعني كتحاول تعرف السيد كيفاش داير، واش فريمون غادي يقدر يعاونها او لا. وهما في الحوار كيدويو
واحد اللحظه غادي تصدموا بواحد السؤال، وهي تقول ليه واش تقدر تلبي لي واحد الطلب؟ العساس ما فهم والو، قال لها شنو لالا شنو هو هاد الطلب، شنو بغيتي؟ وهي تقول ليه بغيتك تدخلني لمستودع الاموات وتجبد لي شي ميت بغيت ناخذ منه شي شويه ديال الشعر. وهنا غادي يقطعها العساس وغيقول لها واش انت مشعوذه، يعني واش انت سحاره؟ وهو يقول لها غير بعدي منا لالا، بعدي مني، سيري في حالك، ولا ما مشيتيش راني غادي نعيط لك للبوليس. وغادي تجاوبوا المراه وغادي تقول ليه ما تخافش، انا نيتي مزيانه، ما غادي نادي حتى شي واحد، وحتى انت ما غاديش ناديك، والا تعاونتي معايا راه ما غادي يخصك حتى شي خير. وهنا غادي تجبد واحد القدر ديال الفلوس وغادي تعطيهم ليه، والعساس بقى واقف في بلاصتو ما فهم والو. ولكن للاسف طمع اعمال العساس العينين وغادي ياخذ الفلوس من عندها باش يعاونها في داكشي اللي بغات. ولكن قال ليها انا راه ما عنديش السوارس ديال المستودع، ولكن ما تخافيش انا غادي نشوف كيفاش ندير ونحضر لك السوارس. وهنا المراه غادي تجاوبو وغتقول ليه الا لقيتي كيفاش دير تعاوني في هذه المهمه غادي نعطيك بزاف ديال الفلوس. وتفاصلت معاه وقالت ليه غادي نعطيك القد والقد ديال الفلوس. وفي الحقيقه هاد المبلغ اللي قالت له كان كبير بزاف، وتغر العساس وقال ليها صافي واخا غادي نعاونك في هادشي اللي بغيتي. قال ليها صافي واخا اعطيني يومين باش نحضر السوارت وولي رجعي لعندي. وهي تقول ليه المراه واخا صافي ومشات. ولكن هنا العساس بدا يفكر كيفاش الطريقه باش غادي يجيب بها السوارت. النهار كامل والعساس كيفكر كيفاش غادي يدير يجيب السوارت. بقوة التفكير تنادم معاه الحال وبقى تيقول مع راسو لا راه حشومه هادشي اللي كندير، راه الشرك بالله والشعوذه ما مزياناش. وهو يتراجع وقال مع راسو ما خاصنيش نتعاون معاها على هادشي ديال الشعوذه، خاصني نرفض هادشي اللي باغيه هاد المراه. وبالفعل هذاك الشيء اللي دار. ومن بعد يومين رجعت المراه لعندو على اساس انها غادي يقضي لها الغرض ويتعاون معاها. ولكن هنا غادي تكون الصدمه، غيقول لها غير سمحي لي على لا، انا ما غاديش نقدر نتعاون معاك في هذا العمل الشيطاني اللي غادي ديري. هاكيها فلوسك وخدي فلوسك وسيري بحالك، راني ما غاديش نتعاون معاك، وديري راسك بحال الا عمرك عرفتيني ولا دويتي معايا. وهاد المراه والو واش بغات تمشي في حالها، بقات معاه وكتحاول وكتقنعو من جديد باش يتعاون معاها وتوصل لهداك الشيء اللي بغات. وواخا هكاك العساس بقى تيقول لها سيري في حالك، راني ما غاديش نعاونك، وهادشي اللي كديري راه شرك بالله وما مزيانش. ولكن هنا كتجبد ليه واحد المبلغ ديال الفلوس اللي كبير بزاف، وعطات ليه هذاك المبلغ الخيالي ديال الفلوس. ولكن للاسف العساس عاوتاني تغر وقال لها صافي غادي نتعاون معاك. وقال لها صافي دابا كوني هانيه، غادي نقضيو هاد الغرض ديالك في اقرب وقت. وقال لها رجعي لعندي غدا وكوني واجده باش نقضيو هاد الشيء هذا ديالك. هي هذيك مشات المراه في حالها وخلات العساس جالس بوحدو. بقى هذيك الليله كامله جالس بوحديتو كيفكر كيفاش غادي يدير يلقى السوارس ديال مستودع الاموات. وخصوصا هذاك المبلغ اللي عطاتو كبير بزاف، وعاد زيد وعداتو من بعد فاش يكمل معها المهمه تعطيه مبلغ اخر ديال الفلوس. والعساس زاد طمع بزاف، كيفكر في المبلغ الاخر اللي غادي يقبض وكيشوف خاصو يلقى السوارت باي طريقه وباي وسيله. وبقى كيفكر ما لقى حتى شي طريقه ولا شي وسيله باش غادي ياخد هادوك السوارت. وهنا
العساس وهو جالس غيدوز واحد صاحبو وغادي يشوفو جالس كيفكر وتيكمي، وهو يقول ليه امالك صاحبي كتفكر؟ مالك ساهي؟ راه هاد اليومين كامله بنتي ليا ساهي وغير كتفكر، ياك ما عندك شي مشكل؟ ياك لاباس؟ وغادي يجاوبو العساس وغيكذب عليه، قال ليه لا لا ما مالي والو، غير هاد الايام مبرز شي شويه كنحس براسي عيان وصافي. وغادي ياكد عليه صاحبو وغيقول ليه لا لا غادي تقول لي مالك، انا راني كنعرفك مزيان، راه بيك شي حاجه، باينه شي حاجه مبرزطاك، قول لي شنو عندك. وهنا العساس ما لقى ما يقول وما لقى ما يدير، وهو يعاود ليه كاع داكشي اللي وقع بينه وبين هذيك المراه، وقال ليه على الطلب اللي بغات هي بالضبط. وقال له المشكل الكبير اللي كاين هو ان هادوك السوارت ما عنديش كيفاش ندير نجيبهم. والعساس قال لهذاك صاحبو الا قدرتي تعاوني في السوارت باش نجيبهم غادي نقسمو انا وياك هذاك المبلغ ديال الفلوس. وصاحبو حتى هو غير سمع المبلغ ديال الفلوس وهو يتحلوا ليه العينين وطمع حتى هو ووافق، ولكن قال ليه بان السوارت مستحيل يقدر يجيبهم باي طريقه، ما يقدروش يجيبوهم لحقاش هذوك السوارت كيبقاو عند واحد السيد اللي حاضيهم بزاف ورد لهم البال، يعني في واحد البلاصه ما يقدروش يوصلوا لها. ولكن صاحبو اقترح عليه واحد الحاجه، قال له عندي واحد الفكره زوينه جاتني لبالي نقدروا نديروها وبلا ما نحتاجوا السوارت ديال المستودع. وغادي يسولوا العساس قال ليه شنو هي هاد الفكره، وهو جاوبو ويقول ليه غادي ندير راسي انا اللي ميت وغادي ندخل لشي بيت ونطفي الضو وغادي نتغطى بشي زار ابيض وغادي ندير راسي انا هو هذاك الميت، وباش نبان تماما بحال شي ميت. ولكن كون على بال ملي تدخل انت وهذيك المراه الغرفه ديال مستودع الاموات ما تشعلش ليها الضوء باش ما تشوفنيش، وغادي تخليها تاخذ شويه من شعري وهكا غادي نتفكوا منها غير بالحيله وغادي ناخذوا هذاك المبلغ ديال الفلوس. وغادي يجاوبوا العساس وغادي يقول ليه هذه فكره زوينه برافو عليك، وغادي يبداو تيضحكوا. هي هذيك داز النهار اللي بعدو وهي تجي هذيك المراه لعند العساس لحقاش راه دايره معاه، قالت ليه امدرا واش كلشي واجد؟ وغادي يجاوبها العساس قال ليها واه كلشي مقاد، كلشي هو هذاك، غير هو الميس اللي غادي تاخدي منه الشعر اللي بغيتي راه جبتو من مستودع الاموات وديتو لواحد الغرفه واحده اخرى، غير باش ما يشوفك حتى شي واحد دخلتي لمستودع الاموات. داكشي علاش ديتو لتما باش تاخدي داكشي اللي بغيتو منه وتقضي الغرض ديالك على خاطرك وبلا ما يشوفك حتى شي واحد. جاوباتو المراه قالت له صافي ماشي مشكل، انا الهدف من هذا الشيء هو ناخذ داكشي اللي بغيت. هي هذيك مشاو لهذيك الغرفه اللي كاين فيها صاحب العساس وهي تقول ليه خاصني ندخل بوحديتي لعندو. هي هذيك مشاو للغرفه فين كاين صاحب العساس اللي داير راسو ميت، وهنا غتقول ليه ضروري ندخل غير بوحدي. وهو سولها العساس قال ليها علاش؟ فين هو المشكل الا دخلت معاك؟ علاش غتدخلي غير بوحدك؟ جاوباتو وقالت ليه خاصها ضروري تدخل بوحدها باش يستقليها هذاك العمل الشيطاني. وهنا صافي وافق العساس وقال ليها صافي غير دخلي وما تعطليش، ولكن بشرط ما تشعليش الضوء، هاكي هاد البيل ضوي به حتى تسالي. وفي هاد اللحظه المراه غتدخل لهاديك الغرفه والعساس بقى كيتسنى فيها على برا حتى دا شويه ديال الوقت. وهنا غادي تكون الصدمه، غادي يسمع العساس واحد الصرخه قويه، واحد الغوته ديال صاحبه وديال هذاك المراه اللي دخلات للداخل. غادي يدخل كيجري للغرفه باش يشوف
اشنو وقع، وغادي يلقى المراه طايحه في الارض ومغيبه، والصديق ديالو شاد في ودنو وعامره بالدم وكيغوت حتى هو. وهنا كيعرف بان المراه ما كانتش باغا تقطع غير الشعر ديال الميت، ولكن كانت باغا تقطع حتى الودن ديالو. داكشي علاش قطعات الودن ديال الصديق ديالو اللي دار راسو هو الميت. وهذيك الحراره اللي خلاته هو يغوت، وهي ملي سمعته غوت يحسب ليها الميت راه فاق وهي تغيب. هاد العساس كان كيسحب ليه هو صاحبو باللي غادي يقولبوا هاد المراه، ولكن في الاخير صدقات هي اللي مقولباو، حيت هي اصلا ما كانتش باغيه الشعر ديال الميت، كانت باغيه الودن ديالو. وهذا الشيء بالضبط ما قالتوش ليهم في الاول. ومن بعد شويه ناض صداع بزاف في المستشفى وتجمعات الناس عليهم وكلشي عرفهم شنو كانوا باغيين نديروا. ومن بعد غادي تجي الشرطه وغادي تكشف الامر ديالهم، وفي الاخير غادي يمشيو بثلاثه بهم للسجن. وكنرجعوا للقول ديال الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، لا يفلح الساحر حيث أتى. صدق الله العظيم. وفي الاخير بغيت نقول لكم هاد الامور اللي معلقه بالسحر والشعوذه فهي محرمه، وكتبقى شرك بالله وكفر والعياذ بالله. والله يحفظني ويحفظكم ويحفظ جميع المسلمين من هذا الشيء. الاخوت، الحلقه ديالنا تسالات، ما تنساوش تكتبوا لي في التعاليق كيف جاتكم الحلقه، وما تنساوش بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم والتفاعل ديالكم. كان معكم مصطفى حميوي، السلام عليكم.